الحبيبة، رجال الناس خدامين وديالنا غير ناقصين. رمضان ماشي نعاس ونوضو تخدمو. ايما الحبيبة، رجال الناس خدامين وديالنا غير ناقصين. يما. أيما. اش تحبكونا عندنا راه دولة، ما تخليو حتى حد ينعس في الدراسة. 3 د العشية وباقي ناعس، وبلاتي نوريه. رجعتي ذا نعاس. انا بنوريك. ما بيت الأحرار، مشرق الأنوار، منتدى السؤدة وحماه. واش حمقى يا هاد الحمقى، ما تخلونيش نعس ولا مازال لي هاد الشطه هذيك من هنا ولا غنطرمضر عليك. ونوض الشمكار، السيادة خدامين على والدين ديالهم وانت قابل لي النعاس والتقصار. انا الشمكار انا. بابا ضربنا المسخوط بابا. يلا مشي شطب دابا يلا. بابا. بابا بابا ذيك المسخوط خاقفاني بالدقة بابا. انا الحمر الشمكر الاخر يطول يدو على بنتي انايا، ولا تنقسم البابا دارو من هنايا تن هنايا. حيد عليا من هنايا. وهنا بنوريك تطول عليا تخوى بلاتي. الولد مالك معصب الولد؟ دابا بالشمكر الاخر كطول يدك على اختي. هي كتغني يا الولد، كتعملها بالعاني باش تعصبني وتمرضني يا الولد. دابا قول لي هاد الشمكر الاخر باش نفعني دابا انتينا. اختك بعدا كتصبن لك حوايجك يا هاد المعفون، وكطيب لك الفطور وكطيب لك السحور. اشوف الولد ها هي كتحكيني، وهذيك البروشه غتعمل عقلك ولا غنجي نطرشك. سلام البنات، جبت لكم واحد الاخبار الميكا انتيكا. يلا يلا بارطاجوا لنا ال live، اويلي على 500 طلعوا لنا 1000. يلا يلا الخبر ديالي باقي سخون، بيضرب بومبا في المغرب. يلا يلا بارطاجوا لنا ال live، اويلي على الورده ما كاينش سبيع والو. شكرا اخي اسامة، شكرا على الورود. يلا يلا اختي فرح، شكرا شكرا على القليب، شكرا. يلا ال live ال live بارطاجوه 1000. يلا يلا. كتحيد له اول في هذا ال live شحال نجيف، وفي نفس الوقت كتعطيه طعم لذيذ. فبالنسبه لهاد الوصفة هذه غادي نوظف فيها زعف. الشرفين هالايام طالعين طندوس، علاش ما نتش الصور جدي؟ وها انتم اخوتي، هذا هو جدي شارف مع راسو، صردوا له الفلوس. وناري يا بنتي، واش دربك الدو ولا كتحارب مع الدبان من هنايا تن هنايا؟ وبقات الوالي انايا بحال شي سبته. ولا جدي هذا واحد الترند جديد طالع في التيك توك باش نبقاو انا وانتينا ال buzz. ال buzz؟ لا واه اللوز، انا ال buzz ديالي هو التلفازه والقناة الوطنية. اصيب ديك التليفون من يدك وجلس معاوتا، الصلايه شافت فيك وهربت. يلا تحرك عليا من هنايا. وها انتينا جدي، صحابي كاملين شافوك في story قالوا لي باللي جدك cute. شنو هاد cute هادي عاوتاني؟ واش ولات انا سميتي cute ولا؟ انا الحاج تهامع اللي كان في السبعينات كيمشي لفرنسا بال bateau، ودابا وليت cute. يلا حيد عليا من هنايا. وصافي يا جدي ما تقلقش. وقل يا جدي علاش ما تشريناش الويفي؟ ال réseau عندكم هنايا قليل. الويفي هو هاد الصفة اللي نتوما فيها دابا. حنا في الزمان ديالنا كان الويفي هو الجامع هو الحمام، كتمشي لولو كتجيب الخبر الدرب كامل. ولا جدي الويفي هو اللي نقراو به، وهو باش نهضر مع با في الطاليان. والويفي بصفة عامة جدي أي حاجة نحتاجوها أذوصلنا حتى للدار وآب الويفي. أي كتقراو تبارك الله. أنا فاش كنشوفك كتهضر بوحدك كتضحك بوحدك مع داك التليفون بحال شي مسكونة، كنقول هادي كتحضر الأرواح ماشي كتقرا. هو بنتي حنايا في الزمان كانت القراية في الجامع، كانت غير اللوحة والسباغ والفقيه كيعملنا الترند في شكار على الترند ديالكم. كان كيعملنا الفلقه، كتبقى متراسيه في رجلك سيمانه وما كتحيدش. دابا جدي كلشي تبدل، دابا كاين الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي واش هذاك اللي كيطيب الطاجين بلا بوتا ولا؟ ايوا خليكم هذا الصناعي ديالكم، شي نهار يخرج لكم العقل هنايا. طاحت عليا واحد الفكرة جدي، علاش ما نبقاوش انا وانتي واحد المقلب ونضحكوا شوية؟ ولا درتي فيا ال prank غندير فيك انايا الفلقه. طلق ديك المشقوف ومشي صاحبي، عدلنا شي برده تيكون مشحر من هنايا تن هنايا، وانتم خرجوا عليكم هاد التريك هاد الشينوا. جدي يا جدي، اشرفتي وخرفتي، عزيزه ما نعرف كيف كانت عايشه معاك. كون كنت يا بنتي بحاجتاتك كل مسمن راه واجد دابايا، ماشي التليفون مخشي في ال charge ووجهك مخشي فيه وشعرك عامل بحال عيشه قنديشه. اولا الله ولا الله على شرف هذا.